السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في قناة Strange Gaming DZ. نقدم لكم جوائز Division Rivals. جبنا rank 2 في ال division 4 4. شنو نخيرو؟ كان 50,000 coins of tradable، كاين jumbo premium gold pack و rare player pack و mega pack. في ال untradeable two jumbo، زوج زوج زوج. اختار غادي نريسكي ونروحو مع ال deuxième اسمها tradable. هذا اذا جانا حاجة على الاقل تكون ترى هذا اسمها تقدر تبيعها. نروحو مع l'option two، confirm. نروحو لل browse pack، نبدأ بالجامبو، راح يكون فيه والو باينة. يا بدلو الاخر الفلارك اللي دار من تحت، راه ابيض. Skip. كبيرة الابيض فين؟ جواردادو 1000. راح الآخر duplicate quick sell. نروح نديرو ال mega pack درك، ما فيه والو. ST شكون هذا؟ توكو ايكامبي. Quick sell. اخر pack هو ال rare player pack، ونشوف واش راح يجينا فيه. يعطينا walkout. وش walkout؟ وورد مثلا CB تاع 40 دو فريك لفريش ما كي تنطق دير سلسلة سوري دير ماركانو في بوتلاند. وهنا ينتهي الفيديو، نلقاكم في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.